الله يرحمها. بالحق فماش حد ما سمعش الحكاية هذه وما ترحمش عليها وما قالش كي سمع الحكاية للاخر: هذيك هي الام، ذيك هي قلب الام، ذيك الام اللي تفدي كبدتها بروحها. هذا بالضبط اللي صار في طبلبة من ولاية المستير. اليوم تقريبا على 6:15 متاع الصباح، ماشية هي ولدها تقريبا عمره 4-5 سنين باش تتعدى على السكة متاع ال train. ما تعدتش على الثنية العادي، فما قالوا لي حيط، وفي الحيط هذيك فما حفرة باش العباد تعمل بيه raccourci، تتعدى على كل حفرة وتخرج directement. عمرها في تعديتها train جاي باش تمنع ولدها، دزت ولدها وخطفها الترينو. الله يرحمها، توفيت بالوقت. الوليد منعوه، منعته امه، ربي عطاها طولة العمر، اما قلب الام. ان شاء الله ربي يرحمها، ان شاء الله ربي يرحمها. خويا، ان شاء الله ربي يرحمها وينعمها. الام الام يا خويا، ما تحكي لي حتى موضوع الام. شباب، كان اول مرة تشوفني ماكش عامل لي abonné، اضغط على علامة الزائد هذه اللي موجودة هنا، ولا من هنا كان التيك توك نتاعك بالعربي. السلام عليكم.